يعني بيتك كبره وقعدتك بيه، استقرار وهديت لك، غرفتك واسعة والشباك كبره وشحالاته، ها؟ ولا يوم انا ردت اسحبك من جذورك، يعني انا مدى افتهم انت شلون تفكرين. صب لك مي؟